Déjà من دخلت لهذا الفيديو هذا، déjà راك قريت العنوان وراك intéressé بهذا الموضوع هذا. بزاف منكم كيكريو la chaîne YouTube ديالهم في الاول وكيكونوا متحمسين انهم باغيين يطلعوا la chaîne ديالهم ويديروا واحد المدخول شهري، ولكن كيديروا واحد الاخطاء هما اللي غادي نقولهم لكم دابا في هذا الفيديو هذه. كيديروها بزاف، ما كيخليوش الفيديو يطلع في ال SEO ديال اليوتيوب، واليوتيوب ما كيفهمش الخوارزمية ديال la chaîne YouTube ديالكم. هذا الفيديو هذا غادي نقول لك خمسة تاع الاخطاء اللي كيديروهم المبتدئين في la chaîne YouTube ديالهم في الاول. من بينهم كنت انايا، حتى انا كنت كنديرهم في الاول، ولكن من فهمت l'algorithme ديال اليوتيوب تبدل كل شيء. اول حاجة اللي هو ال niche. ال niche ديال la chaîne YouTube خصك تختارو يعني في الاول، ما تخلطش les niches بزاف. مثلا مرة كدير réaction، مرة دير ال gaming، مرة كتمشي كدير motivation، مرة كدير les stories، مرة هذا. l'algorithme ديال اليوتيوب كيهبلو، ما كيخليهش فاهم l'audience اللي غادي يسوجيري عليها les vidéos ديالك، واش غادي يسوجيريها على l'audience ديال ال gaming ولا ديال ال motivation ولا تاع les stories ولا تاع les vlogs. داكشي علاش كيستوبي الاقتراحات ديال الفيديو ديالك، وبهكا ما غاديش تحصل على مشاهدات. يقدر يوصل الفيديو 50، 100، 200 vues وكيوقف. هاد المواضيع اللي عجبكم، ما تنساوش انا ديروا لي subscribe، comments، like la vidéo، وقولوا لي في les comments المشاكل اللي عندكم في اليوتيوب. صيفطوا لي ال link ديال la chaîne YouTube ديالكم، ندير لكم واحد التحليل ديال la chaîne YouTube ديالكم فابور، ما كاين حتى شي مشكل. وغادي نخلي لكم ال link ديال ال community school ديالي، دخلوا لها، راها free حتى هي، وهكا غادي يكونوا فيها فيديوهات اللي ما غاديش تقدر تلقاهم هنايا في يوتيوب، غادي يكونوا في Skool. وهكا نقدر ندير لكم التحليل ديال la chaîne YouTube ديالكم، تسولوني اي سؤال بغيتو، وغادي نبقاو نديروا فيها les lives كل سيمانه. غادي نقدروا نديروا live واحد ولا جوج ديال les لايفات هكا باش نكونوا خدامين على بعضياتنا. ثاني حاجه، thumbnail، miniature ديال la vidéo، ضروري خصها تكون تاتيغي اللي كيكون يسكرولي في اليوتيوب. خص تاتيغيه ديك ال miniature هذيك باش انه يدخل يكليكي على la vidéo ويتفرج فيها. منها ال thumbnail خص يكون وجهك باين مزيان في ال miniature، ما يكونش بعيد، خص يكون قريب، وخص تكون miniature يعني كتدل على داك الموضوع اللي نتايا دايرو في يوتيوب، يعني كتكون يعني قريبه la vidéo. ما يمكنش نتايا كتهضر على موضوع وال miniature في موضوع اخر، ولا ما كديرش الفيديو كاع ال miniature. ضروري خصك تصاوب ال miniature ديالك ب Canva ولا Photoshop ولا بال AI تصاوبها. كما قلت لكم، يكون فيها الوجه باين وتكون شي حاجة اللي les couleurs ديالها يكونوا مزيانين، هكا باش attirer l'attention ديال داك المشاهد اللي غادي يكون يسكرولي، وهكا باش يقدر يكليكي في la vidéo ديالك. الخطا الثالث، كدوز la vidéo direct، كتقول السلام عليكم، معكم هادي تا تا تا، ما كديرش واحد ال hook اللي هو يعني مشوق في الاول. خصك دير واحد الجملة ولا جوج جمل ولا حتى ثلاثة ديال الجمل يكونوا مهمين في la vidéo ديالك ويشوقوا المشاهد باش انه يكمل la vidéo ديالك. خصك ضروري تبدا بال hook، هكا دير واحد الجملة ولا جوج ولا ثلاثة ديال الجمل في الاول، يا اما تقولهم في الاول كتبدا بهم، يا اما كتخليهم حتى كيكونوا مثلا كتقولهم في الوسط ديال la vidéo، وفي المونتاج كتهزهم وكتحطهم في الاول، هكا باش attirer l'attention داك المشاهد باش انه يقدر يتفرج لك بعدا واحد دقيقة ونص ولا 2 دقائق ولا 3 دقائق من la vidéo، هكا باش suggestion ديال اليوتيوب تكون مزيانه. الخطا الرابع اللي هو الصوت. انا كنركز على الصوت بزاف. خصك ضروري يكون عندك مايك اللي يكون لا باس به، انك باش تسجل الصوت ديالك، وتقدر تسجلو حتى بالتليفون ديالك، ماشي مشكل. تقدر تستعمل ال AI باش انه يحسن لك من الجودة ديال الصوت ويقلع لك ال noise، هكا باش يكون عندك واحد الصوت اللي هو واضح، وتسجل في واحد البلاصة اللي هي تكون calme، هكا باش الصوت ديالك يتسمع مزيان والمشاهد يسمع واش راك تقول باش انه يقدر يكمل معاك la vidéo. الخطا الخامس، كتكمل la vidéo ديالك بلا ما دير واحد ال call to action. يعني هي مثلا كتقول لهم في التالي، تقول لهم الا عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا subscribe، ديروا comments، ديروا like la vidéo. Surtout les likes الخوت، ضروري مهمين les likes و les comments. الا كانوا les comments مزيانين في la vidéo في الاول، راه عرف بلا الفيديو ديالك غادي يمشي مزيان. الا ما كانوش les comments، ما كانوش les likes، ما كانوش les subscribers، راه الفيديو ديالك عرف بلا غادي يوقف. Voilà الخوت، هادو هما خمسة ديال الاخطاء اللي كانوا في هاد la vidéo، قلتهم لكم مهمين، ضروري خصكم كمبتدئين تبداو تركزوا عليهم وتخدموا عليهم مزيان الا بغيتوا الفيديوهات ديالكم يطلعوا مزيان. ومرحبا بكم كاملين، ونشوفكم في الفيديو الجاي، تهلاو.